ما تضحكوش. Árabes, yo hablando español, yo hablando français. نحن عرب، يعني نحن حماسيين. انا محمد. اسرائيل ربي معنا. اللهم انصر غزة. ساركوزي يعني هو يروح يفوت، هو يروح يفوت مع مبارك، ومبارك يضحك والناس تموت. مبارك وليس حسني مبارك، وهي مصرائيل. مصرائيل ثأرك ثأرك يا الله، حسني مبارك يا الله، ثأرك ثأرك يا الله، حسني مبارك يا الله، ثأرك ثأرك يا الله، حسني مبارك يا الله، ثأرك ثأرك يا الله. باه يتاكد باللي الامة الاسلامية بالله انا معاهم، بتاكد فلسطين بالله انا مدعمينهم ماديا ومعنويا، ماديا ومعنويا. البارح نظمنا على جالهم مسيره هنايا تاع lycée دالاس، تاع مؤسسة ثانوية دالاس، خاص القطاع تاع الثانوية، نظمناها معاهم. وباه تاكد الامة العربية اللي انا معاهم. اللهم اسقط اسرائيل، اللهم اسقط اسرائيل. ونطلب من الحكام العرب ان يتوحدوا، توحدوا لنا بعض، كونوا توحدوا. اللهم انصر غزة. الأمة العربية برك اللهم الأمة العربية برك تتوحد. كنت واحد الأمة العربية والأمة الإسلامية كاع رانا نوصلوا. كنت واحد الأمة الإسلامية كاع نتوحد. ثم اللي قدمت غزة هو اللي وحد العرب. النصر طردوه، ما خليناش السفير تاع إسرائيل نطردوه. أفضل من الحكام تاع العرب. احنا ما يحيى تشافيز، يحيى تشافيز أفضل من الحكام تاع العرب. يحيى تشافيز، يحيى تشافيز هذا قد أهل الإنسانية. في العرب يحيى تشافيز هذا قد أهل الإنسانية، وطرد السفير تاع فنزويلا. هادو ما داهم الدين، ما داهم العروبة، ما داتهم الانسانية، ما داتهم العزة، ما داتهم الحدود اللي بيناتهم. توحدوا لنا برك، يتوحدوا لنا الحكومة الاسرائيلية، ما تعاملوش معاها، يحبسوا لنا منتوجات اسرائيلية كيما شركة كوكا، شركة بيبسي، شركة تاع الدهن، كيما الجبن وكاع التدخين تاع السجائر، يقلعوهم منا، يحبسوهم منا، ما يدخلوناش المنتجات.